مرية يقول مرية تخدم، يقول مرية عندها ابنها شهيد، يقول وكل اسبوع كل خميس تسوي له ثواب وكذا، تقرا قران، تبكي هاي على ابنها. اي يقول ذاك اليوم صدفة محرم، يقول قالت انا خلنا نروح العزاء الحسين، يقول راحت المجلس الامام الحسين، بكيت ولطمت. راح الوقت مال الروحه، فيقول راح الوقت عليها مال القبر مال ابنها. اي ويقول ذيك الايام كانت ماكو مقبره هسه مثل هسه انارة وهاي، كانت الاناره قليله. يقول راحت القبر وليتها لقيت مريه قاعدة على القبر. يقول مريه لازم اظل حبيتها. قالت لها خيت الظاهر مشتبهة، هذا مو قبر وليدك، هذا قبر وليدي. يقول المرة قالت لها انا ادري بيه قبر وليدك. بس مثل ما بكيت اليوم على وليدي انا اريد ابكي على وليدك. انا ام الصدق والباقي مفجوعه، انا بالمدينة واسمع ضلوعه. انا المديت حضن لا يلوح القاع، بحيث بكف يدي طاحت دموعه. يم الله يم الله من سير عرف مو خطار، واجيبا صوغه ذن جفوف مقطوعة. هي السالفة الما بيها دم تموت، لهسه سوالف العباس مسموعة. الحزن واضح على ملامحك جدا. انا سولفت لك بالبداية مال الولد صديقنا اللي وانا بالقناة، صدقني ما اعرفك، والك اسوة. هي السالفة سيدي شلون؟ هي السالفة اللي ما بيها دم تموت، لهسه سوالف العباس مسموعة. على وليد اللي بكت تطلبني نهر النيل، باكر بالقيامة القطرة مرجوعة.